السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا الفيديو ديالي. هانتوما البنات كما كتشوفوا انا اليوم نهضركم على واحد الوصفه دارت ضجه كبيره في مواقع التواصل الاجتماعي. يعني البنات كما كتشوفوا عندنا بيافين وعندي الحامض. البنات اغلبيه كيمشيو كيقولوا لك بلاتي نبيض المناطق ديالي حيت اغلبيه البنات كيسمعوا بلي راه تبيض المناطق الداكنه، يعني خاصك تستعمل البيافين والحامض. صح البنات ما نكذبش عليكم، هذه زوينه صراحه كتبيض الوجه المناطق الداكنه فيما عندكم شي بقع هكذا سوداء ولا شي حاجه كتبيضهم. ولكن البنات خايبه بزاف ملي كتقطعيها كتلاحظي ان الجسم ديالك ولا وجهك ولا المناطق علاش درتي هاد الوصفه هادي كترجع كحله اكثر من الاول. يعني البنات نصيحه ليكم ما تستعملوهاش البنات. كما كتعرفوا كل حاجه تبقى في بلاصتها، يعني بيافين البنات هذه كنعرفوا بلي راه ديال الحروق، يعني علاش حنا اصلا نستعملوها في مواد التجميل؟ نخلوها صافي ديال الحروق، صافي نخلوها تبقى ديال الحروق. شي حاجه تحرقنا في شي بلاصه ولا يعني درنا لاصه وتحرقنا في شي بلاصه، يعني حرقتنا لاصه ولا شي حاجه نديروها. ولكن باش نستعملوها هذا الجميل ولا شي حاجه ما ننصحكمش بها البنات. بغيتو ديروا شي وصفه ديال التبييض ولا شي حاجه ديروا وصفات تكونوا طبيعيين، ولا اختاروا شي كريمات ولا شي يعني شي مرهم ولا شي حاجه، يعني ماشي شركه كذا كتيقوا فيها. اما بس من البنات هاد الوصفه الصراحه ما نصحكمش بها، خطيره بزاف. البنات نتمنوا تقبلوا عليا على هذا الفيديو هذا البسيط بزاف، ونتمنى ان الاعجاب ديالكم. البنات ما تنساوش ديروا ابوني وتضغطوا على الجرس الى عجبكم الفيديو باش ضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. وديروا جيم باش يعجبكم الفيديو. تهلاو في راسكم البنات، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.